خاصية بالتيك توك ترفع جودة الفيديو مالتك وتخليه يظهر بال explore ويظهر لكل الناس. عن طريق هذه الخاصية راح تحصل على متابعين ومشاهدات بالملايين. wow، انا جاد الواري، تعالوا شوفوا شلون راح نفعل هذه الخاصية. تابع، حط like للفيديو حتى يوصل لغيرك ويستفاد. اول ما تجي ترفع فيديو او تنشر فيديو، راح تختار الفيديو اللي تريده وبعدها اضغط على المؤثرات. هذا الخيار اللي موجود بكل الاجهزة وبكل الحسابات. راح تضغط على هذا الخيار ومن ثم راح يطلع لك الفلاتر. ويا هذول الفلاتر اكو خاصية اسمها التحسين بالذكاء الاصطناعي، هذا اللي تشوفه امامك. لما تلقى هذا الخيار راح تضغط عليه. ايش راح يسوي بالفيديو؟ راح يحسن الوان وجودة الفيديو. فانت لما الفيديو مالتك يكون الجودة مالته محسنة، التيك توك راح يخلي الفيديو مالتك يظهر بالصفحة الرئيسية او اللي هي بالصفحة ال explore، الصفحة العامة، وهيش انت راح تحصل على مشاهدات ومتابعين.